Bonjour chers élèves, alors aujourd'hui on va faire la suite de la leçon numéro 2 بالنسبة لتلاميذ سنة أولى إعدادي. Très bien, alors je commence. Il nous a resté cette partie des propriétés de l'état liquide. Donc الخصائص ديال الحالة السائلة. Je pose une question: comment est la surface libre d'un liquide au repos؟ طلبوا منا شنو هو يعني كيف هو السطح الحر. لا سيرفاس ليبر هو السطح الحر ديال واحد السائل في حالة راحة. إذا هنايا السطح الحر هو هذا السطح اللي تيكون اون كونتاكت افيك ليغ، يعني على تماس مع الهواء. هو هذا السطح الفوقاني كيفاش داير. اذا جو بروبوز اون ريبونس. اذا اون فا بروبوزي اون ريبونس، غنشرح واحد الاجابه. اذا الجواب هو هاد كيف تيبان لكم هذا السطح هذا ديال هذا السائل هذا اللي عندنا هنايا، سطح افقي ومستوي. اذا مستوي بفرنسي بلان، افقي اوريزونتال. اذا هنايا غديروا بلان اي اوريزونتال، يعني لا سيرفاس ليبر دان ليكيد او روبو اي بلان et horizontal، يعني مستوي وأفقي. Très bien, on va réaliser une expérience. نديرو هاد التجربة هادي. لاحظوا معايا: verser de l'eau colorée dans un verre à pied، يعني غنخويو الماء الملون، واحد الماء ملون يعني في واحد لو فيغ ا بي، في هاد لو فيغ هذا، هاد الكأس كيف ما كتشوفوا. transvaser cette eau ensuite dans un bécher، غنخويو من هاد الماء هذا شويه في واحد لو بيشي اللي هو هذا بي، puis dans un bécher sec. وعاوتاني في هاد لو بيشي سي. observer la forme prise par l'eau dans les trois cas. غتلاحظوا لا فورم اللي خداها الماء في هاد لي trois cas هادو. Très bien. Observer la surface de l'eau en contact avec l'air. غتلاحظوا السطح ديال الماء اللي en contact avec l'air، اللي يعني على تماس مع الهواء. هذا السطح الفوقاني هذا كيف داير. اذا كيف ما شفنا قبيله شرحنا انه افقي ومستوي. اذا هنايا وهنايا وهنايا. دونك نسيت هاد لابارتي هادي: انكليني لو بي شي سي اون لو غاردون ستابل. هنا هاد لو بي شي سي غنميلو، انكليني هي ميل هاد لو بي شي سي ونخليوه ستابل، يعني غنديرو تحت منه واحد سوا خشبه سوا شي حاجه، المهم شي حاجه اللي تفيكسيه ويبقى الماء ما تيتحركش. اذا ستابل. لاحظوا معايا السطح واش تغير؟ لا، بقى مستوي وافقي. كذلك هنايا وهنايا وهنايا. ولاحظوا معايا هنا لا فورم اللي خداها الماء باش خوينا هنايا فهاد لو فيغ هذا. اذا خدنا لا فورم ديال لو فيغ. اذا عاوتاني هنا فهاد الوعاء هذا باش خدا كيفاش لا فورم ديال او الشكل ديال الماء. اذا الشكل ديال هاد الوعاء اللي كيحتوي على الماء. اذا اللي كيحتويه يعني الماء ما عندوش واحد لا فورم بروبر، ما عندوش واحد الشكل خاص. اذا il prend la forme du récipient qui la contient، تياخذ الشكل ديال الوعاء اللي كيحتوي عليه. Très bien. J'observe et j'interprète، يعني ألاحظ وأؤول. Que peut-on dire de la forme prise par l'eau؟ شنو نقدروا نقولوا على لا فورم اللي تياخذها الماء؟ إذا كيف قلت لكم لا فورم، يعني هاد لا فورم ou bien l'eau prend la forme du récipient، يعني الماء تياخذ الشكل ديال لو récipient qui la contient، اللي كيحتوي عليه. إذا et de la surface de l'eau dans les trois cas. شنو نقدروا نقولوا على la surface de l'eau dans les trois cas؟ la surface de l'eau أو السطح ديال الماء في هاد les trois cas، يعني A B C كي داير plein et horizontal، يعني toujours plein et horizontal. Très bien. إذا هنايا vous allez mettre l'eau prend la forme du récipient. L'eau prend la forme du récipient، les brésils qui la contient، زعما اللي كيحتويه او اللي مبغاش بلاش. دونك هنا et de la surface de l'eau dans les trois cas. اذا هادي نسيت ما درتهاش لكم، يعني لا surface de l'eau dans les trois cas كي دايره او هذا السطح هذا كي داير. اذا il est plein et horizontal، يعني مستوي وافقي. قالوا على هاد لي بروبريتي هادو راه تيتحطوا توجور في لي كونترول كونتينيو. Très bien. En utilisant le vocabulaire suivant: forme propre, surface libre, plane, horizontale, cite quelques propriétés physiques pour les liquides. قال لك باستعمال هذه المصطلحات هذه غتعطيني بعض الخصائص الفيزيائيه ديال السوائل بصفه عامه. Très bien. اذا هنا forme propre هي الشكل خاص، surface libre سطح حر، plane مستوي، horizontal افقي. يعني هنايا راه صايبت لكم هاد لي بروبريتي هادو. Très bien. لاحظوا معايا
لي ليكيد نون با اون فورم بروبر. السوائل ما عندهمش واحد الشكل خاص. علاش؟ لانها باش نخويوها شي وعاء تاخذ الشكل ديالو كيف ما شفنا في ديك لوكا تاع السوليد اللي سوليد. لا دوزيام كاس سوليد ديفيزي تياخذوا حتى هما الشكل تاع الوعاء اللي عندهم، يعني باش تنقولوا تاخذ الشكل ديال الوعاء او برون لا فورم دو ريسيبيون، يعني ما عندهاش اون فورم بروبر، ما عندهاش واحد الشكل خاص. الا ما كانش لي تاخذ داك الشكل ديال الوعاء، اذا ديك الساعه تيكون عندها اون فورم بروبر. خصكم تفرقوا بين هاد لي دو بروبريتي. Très bien. La surface libre des liquides est plane et horizontale. السطح الحر ديال هاد السوائل كيف تيكون toujours il est plane et horizontal، يعني مستوي و أفقي. Très bien. Alors, je retiens. Les liquides prennent la forme du récipient qui les contient. إذا السوائل تياخدوا الشكل ديال الوعاء اللي كيحتوي عليه. Les liquides n'ont pas de forme propre. السوائل ما عندهاش واحد الشكل خاص. La surface des liquides en contact avec l'air appelée surface libre est plane et horizontale. هنا قال لك السطح ديال السوائل اللي en contact avec l'air تيتسمى السطح الحر. إذا هذاك تيتسمى لا سيرفاس ليبر، سيرفاس سطح ليبر الحر. كيف تيكون ديما بلان اي هوريزونتال مستوي وافقي. Les liquides peuvent couler et ne peuvent pas être saisis avec les doigts. Très bien. هاد الخاصيه اللي ما شفناهاش هنا، ما درناش لها التجربه ديالها. دونك هنا لي ليكيد السوائل قابله للجريان، كولي يعني بوف كولي، يعني باش تدخوي الماء مثلا، باش تكون تتسيق شي حاجه تدخوي الماء تيبقى غادي تيجري. اذا هذاك هو الجريان. Très bien. Ils ne peuvent pas être saisis avec les doigts. ما تنقدروش نشدوهم بلي دو. السوائل اون جينيرال ما تنقدروش نشدوهم بالاصابع ديالنا. Très bien. اذا ندوزو لي بروبريتي دو ليتا غازول، الخصائص ديال الحاله الغازيه. جو بوز اون كيسيون. Est-il possible de modifier le volume d'un gaz؟ واش نقدروا نغيروا او موديفيو الحجم ديال واحد الغاز؟ جو بروبوز اون ريبونس. الا كنتي عارف غدير وي، كنتي ما عارفش شو المهم على حساب غدير وي او نو، سا ديبون فوتر كونيسونس، على حساب المعرفه ديالك. Très bien. On va réaliser aussi une autre expérience. Je réalise une expérience. يعني نقوم بالتجربه هذه. Prendre une seringue et placer le piston à mi-course. كيف ما كتشوفوا هنايا خدينا اون سورانغ هي المحقنه، هي هذه اللي تنقولوا ليها حنايا الشوكه. اذا هو هاد المحقنه هذه. اي بلاسي لو بيستون. لو بيستون هو هذا اللي كندفعو او كنجبدو. اذا كيتسمى لو بيستون. عقلوا على التسميات هذه. امي كورس يعني في المنتصف، غنديرو في المنتصف. enfermer un volume d'air en bouchant l'orifice de la seringue. enfermer un volume d'air يعني غنحبس واحد الهواء هنايا، باش درت النص هنايا يعني غنحبس واحد الهواء باش غندير اون بوشون، يعني غنسد ديك الفتحه ديال لا سورانغ. لوريفيس هي الفتحه، عقلوا عليها كيف ما كتشوفوا هنايا. يعني غنحبسوا واحد الكميه ديال او واحد الحجم ديال الهواء. تري بيان. بوسي بوي تيري. بوسي هي كندفع، تيري هي كنجبد، يعني كنجر لو بيستون دو لا سورانغ. بوسي بوي تيري لو بيستون دو لا سورانغ. غتدفع كيف ما هنا، او اون تير لو بيستون، هذاك المضغط ديال لا سورانغ ديال المحقنه. قال لك جوبزيرف اي جانتربريت، الاحظ واؤول. كاريتيل او فوليوم دير. شنو كيوقع لو فوليوم ديال الحجم ديال الهواء lorsque l'on pousse le piston. باش كندفعوا لو بيستون شنو تيوقع للحجم؟ لاحظوا ما هي الحجم هنايا كي داير، هنا كاين في المنتصف. باش دفعت الحجم تاع هاد لير هذا، هنا راه كاين الهواء، الحجم ديالو شنو وقع ليه؟ تقلص. اذا ديميني. دونك هنا فوزالي ميتي ديميني هي يعني نقص، يعني صغار. وهنايا لوسكون تير لو بيستون، باش كنجبدو لو بيستون لاحظوا معايا هنا لو فوليوم شنو وقع ليه؟ غيتزاد. داكوغ. هنا غنديرو ديميني، هنا اوغمونت. داكوغ. En utilisant le vocabulaire suivant، باستعمال هاد المصطلحات، citer quelques propriétés physiques pour les gaz. توضعوا لي بعض الخاصيات الفيزيائيه ديال الغاز. تري بيان. هنا قال لك فوليوم بروبر يعني حجم خاص، ماشي تقدروا تميزوها ما بين فورم بروبر. هنا حجم خاص. كومبريسيبل تعني قابل للانضغاط، يعني لو فوليوم بو اتر ديميني، يعني كومبريسيبل كنضغطو يعني كيولي صغير.
اكسبانسيبل يعني كنوسعو، يعني كيولي الحجم كيتزاد. لو فوليوم بو اتر augmenté. Très bien. Saisi par la main يعني نقدروا نشدوه بيدينا فورم بروبر شكل خاص. اذا هنايا انا وجدت لكم هاد لي بروبريتي هادو هنايا، هادو راه قلبتهم قبيله ما ديرهمش. اذا لي غاز نون با دو فورم بروبر، لي غاز او الغازات ما عندهمش واحد الشكل خاص. لي غاز نون با دو فورم دو فوليوم بروبر، لي غاز ما عندهمش حجم خاص. علاش؟ لان علاش ابدا باش يسوقكم استاذ لي غاز نون بلاتفورم بروبر؟ علاش؟ لانهم تياخذوا الشكل تاع داك الفضاء او داك المكان اللي تيحتويو عليه. داكوغ. Très bien. Les gaz sont compressibles et expansibles. Les gaz sont compressibles يعني الغازات قابلة للانضغاط والتوسع et expansible. On ne peut pas saisir un gaz par la main. ما نقدرش نشدو عاوتاني un gaz par la main بيدينا. إذا هادو فوالا les propriétés. Alors نشوفو. Je retiens. Très bien. Un gaz Un gaz occupe tout l'espace du récipient qui le contient. قال لك الغاز يعني occupe تيشغل كاع داك l'espace du récipient، يعني كاع داك l'espace ديال الوعاء اللي كيحتوي عليه. مثلا درتو في واحد الكاس وسديت عليه يعني تيملأ ليا كاع داك الكاس كامل، او درتو في قرعه تيملأ كاع ديك القرعه، درتو في يعني بيت الا سديتها يعني كيملأ ليا كاع ديك البيت. هادشي اللي بغاو يقولوا لنا في هاد لا بروبريتي هادي. On peut diminuer le volume d'un gaz, on dit qu'il est compressible. نقدروا نقلصوا الحجم ديال الغاز اذا نقول انه compressible يعني قابل للانضغاط. يعني هنا عقلوا باش نديمينيو لو فوليوم تنقولوا il est compressible. عاوتاني on peut augmenter le volume d'un gaz، نقدروا عاوتاني نزيدوا او نكبروا الحجم ديال الغاز on dit qu'il est expansible، نقول انه قابل للتوسع. un gaz n'a pas de volume propre et n'a pas de forme propre. الغاز ما عندوش حجم محدد او حجم خاص وشكل خاص. Un gaz ne peut pas être saisi avec les doigts. ما نقدروش نشدو يعني واحد الغاز ما نقدروش نشدوه بيدينا. Très bien. Alors j'espère que vous avez bien assimilé cette leçon. Alors la vidéo prochaine inchallah غيكون على نخدموا لي زيكزارسيس. Après غنبقى نعطيكم فولود يعني نماذج دي موديل ديفالياسيون يعني اللي كيديرهم معظم الاساتذه ودوك المهم باش pour bien maîtriser la leçon. Très bien. Alors نخدم معكم هاد لا بارتي هادي في vite. Je m'entraîne يعني اتدرب choisir la bonne réponse. Le brouillard et choisir la bonne يعني غنختار الجواب الصحيح او الاجابه الصحيحه. Le brouillard est de l'eau à l'état solide liquide gazeux. قال لك الضباب هو لو برويار هو الماء في حاله الصلبه او السائله الغازيه. لو برويار كما كنعرفوا هو الي à l'état gazeux. L'eau liquide الماء السائل a une forme propre. واش عنده شكل خاص؟ non. n'a pas de forme propre ما عندوش شكل خاص. oui. علاش؟ لان السائل الى خويتو في واحد الوعاء او واحد الاناء تياخذ الشكل ديالو. اذا n'a pas de forme propre et expansif